السلام عليكم. كيقول لك البارالوغرام اللي عنده بوب واحد الله يسدو عليه. علاش كيقول لنا هكا؟ لان عنده بزاف ديال الطرق اللي كتجبد بها البارالوغرام. قرينا في الفيديوهات السابقه ان الا عندنا دي دغوات اوبوزيسيون باراليل 2 ا 2 كيكون بارالوغرام. قلنا بان الا كانوا لي دياغونال عندهم لو ميم ميليو كيكون بارالوغرام. قلنا الا كانوا لي كوتي اوبوزي اون لا ميم لونغور كيكون بارالوغرام. بالمناسبه لانني عاد شفت واحد في الكتابه فاش كتبت لي في الفيديو السابق لي كوتي اوبوزي او لا ميم لونغور. دونك انا فاش كتبت اون ميم ميليو يعني لا غتكون لا ميم لونغور لان الميليو على لي دياغونال. دابا غنشوفوا حاجه اخرى هما ان مازال ما هضرناش على لي زونغل ديال البارالوغرام كيفاش كيكونوا. غنعاود ندير ان بارالوغرام ودائما كنوريكم الطريقه باش كنرسمو. كناخذ 3 بوين كنجي نحط هنا كنعاود نجي نعبر هنايا كنجي نحط هنا. دونك هذا هو بارالوغرام. باردون وقيلا بان ليا بحال غلط. كندير هكا نجي نحط هنايا دونك هو هذاك نرسم بارالوغرام. هذا هو بارالوغرام A B C D. دونك غنجي نقيس لي زونغل ديالو وباش نيت نوريكم كيفاش كتقيسوا لي زونغل لان كاين دي زيلاف اللي باقي كيوحلوا في هادشي ديال لي زونغل. عندي هادي دائما كنقول هادشي هذا قلتو في لي زونغل لانني كنحط هنايا مثلا باش نقيس هادي كنحط هذا في الراس كنبدا من هنا زيرو. دونك هادي فيها 55 هادي فيها 55 درجه. هادي ما غنبداش من هنا حيت بغيت هاد لونغل هادي. اذا غنبدا من هنا شحال فيها 125 درجه. هادي عاوتاني الا غنقيسها غنحط هنا. دونك دائما خص هذا يتقاد مع الخط ونبدا نعبر عاوتاني هنايا فيها 55 دوغري 55 درجه. وهذه ملي كنعبرها غنبدا عاوتاني من هنا فيها 125 درجه. ولكن من بعد الخاصيه ان شاء الله ما بقاش نبقى نعبر كلشي وما غنعبرش كاع اصلا. ما غنهزش الغابورتور باش نعبر. عندي اشنو غنشوف غنخرجوا لا بروبريتي دابا. الا كتلاحظوا معايا هذه 125 هذه 125 ماشي توجور 125. اللي كيهمني انا هو هاد لي زونغل هادو سون ايزوميتريك. هادي مع هادي سون ايزوميتريك لا ميم ميزور عندهم نفس القياس. وهاد لي زونغل كيفاش دايرين اوبوزي وحده فيهم كتشوف الاخرى متقابلين. دونك هادي بروبريتي اخرى ان لي زونغل اوبوزي دان بارالوغرام سون ايزوميتريك. دونك البروبريتي 5 les angles opposés d'un parallélogramme en même mesure. Donc les angles كنقولوا mesure 2 à 2. مثلا اكزومبل ناخذ اكزومبل. غنحيد هذه مثلا ما عطاوهاش ليا قالوا لي احسبها في اكزرسيس. ما غاديش نهز الرابورتور نمشي نعبر. انا دابا عرفت البروبريتي قبل ما كنتش عارف. دابا عرفت البروبريتي وعرفت بلي لي زونغل اوبوزي بي و دي سون دو زونغل اوبوزي. دونك اشنو غادي نقول اون خص يكون بعدا بارالوغرام. دونك ضروري يكون بارالوغرام ا بي سي دي يتم بارالوغرام. donc ADC égale ABC
égal à 55 degrés. Donc هذه فيها 55 degrés حيت هذه فيها 55 degrés. كاين واحد الحاجه اخرى اللي نشوفوها من غير لي زونغل اوبوزي او بلي زونغل نيت. الا شفتوا معايا هاد لونغل هادي مع هادي 125 بلس 55 هي 180. الا جمعت هادي مع هادي غتعطيني 180. هادي وهادي غتعطيني 180. الا جمعنا هادي مع هادي 180. دونك اي زاويتان كيفاش دايرين متتابعتان كونسيكوتيف. هما زاويتان متتابعتان. لا صوم ديال كيكونوا اشنو قلنا 180 فكر مزيان هي سوبليمونتير. دونك لي زونغل كونسيكوتيف دان باغيلوغرام سون سوبليمونتير. يعني ماذا؟ ان راه يقدر يعطيك ما يعطيكش كاع هادي وهادي حتى وحده فيهم. وغنديرو دابا اكزومبل. دونك بروبريتي 6 donc les angles consécutifs متتابعتان يعني وحده فيهم تابعه الاخرى متتابعتان d'un parallélogramme sont en la même mesure. On va dire propriété اخرى. exemple وغنديروها بيدي هاد المره باش ما نطولش عليكم. عطاونا ان باغيلوغرام ا بي. بغيتش نقول سميتو باش تقولوها نتوما. هاد الباغيلوغرام هذا شنو هو الفرق بين هذا سميتو ا بي سي دي هذا سميتو ا بي دي سي ماشي ا بي سي دي. دونك عطاوني مثلا هادي ايكالا 120. هادي فقط اللي عطاوني واش غنهز نمشي نعبر وقالوا لي نجبد الاخرين. لونغل بي هي باش غنبدا اون ا بي دي سي est un parallélogramme. donc خصو عاوتاني يكون parallélogramme. انا كنعرف الخاصيه. الا ما عرفتش الخاصيه ما غنجاوبش. كنعرف لا بروبريتي بلي لي زونغل كونسيكوتيف سون اون لا ميم لونغور اون لا سون سوبليمونتير باردون. ها انت انا يلاه عرفت هاد الخطا اللي درت ماشي اون لا ميم ميزور سون سوبليمونتير حيت ماشي عندهم نفس القياس. كيكون المجموع ديالهم 180. هذه 120 هذه شحال غتكون فيها؟ غتكون فيها 60. دونك غنقول هنايا 100 سوبليمونتير. دونك دائما كيكونوا اخطاء ديال السهو. نتمنى انكم الا بانت لكم شي حاجه تخليوها هنا في كومونتير. 100 سوبليمونتير بالعربيه اللي كيقراو بالعربيه متكاملتان 100 سوبليمونتير. دونك هادي وهادي غيكون المجموع ديالهم 180. دونك بي ا بي سي ايكال 180 موان 120 ايكال 60 دوغري. دونك هادي غتكون فيها 60 دوغري. هادي عاوتاني مع هادي ils sont opposés. donc les angles opposés sont isométriques. غنقولوا عاوتاني اي ا سي بي ايكال ا بي سي. دونك غنلقاو في هادي في الاخر 60 حتى هي وهادي وهادي سون اوبوزي. هادي حتى هي غتكون فيها 120. اذا هكا. ولكن ماشي نجي نعمر هادي شغل خصكم تكتبوه. نديرو عاوتاني هنا قلت ا بي سي من الاحسن كاع نقولوا دونك ا بي سي اي بي ا سي سون سوبليمونتير. دونك ا بي سي ايكال 180 موان 120. دونك شويه بشويه كنتعلموا لا ديمونستراسيون باش ملي نوصلوا دوزيام اني ولا تخوازيام اني نكونوا عارفين هادشي كامل. دابا بقات لينا واحده واخيره. الباب واحد اللي بقى لنا ديال الباغيلوغرام هو انني غناخذ واحد الكوادريلاتير وشوفوا معايا كيفاش غادي ندير ليه وكيفاش غنرسمو. داك غنرسم غير دو دغوات باراليل. وغناخذ واحد لو سيغمون هنايا غناخذ هاد دو بوين نيت نخدم بهم باش ندير واحد دو دغوات باراليل.
دونك هذه هي لا دغوات باراليل. دونك كنخدمو بزاف بهاد لا ميثود باش نرسم هاد لي دو دغوات كي سون باراليل. دونك